السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في برنامج الرأي. في حين تحارب السلطات الرأي وتخفي الرأي العام، نسعى لفتح نافذة للرأي، نحدثكم من هنا ونستضيف لاحقا عدد من أصحاب الرأي ونفتح المجال لاتصالاتكم لاستقبال آرائكم. نبدأ البرنامج بالقضية التي شغلت الرأي العام جمال خاشقجي رحمه الله، وأحاول أن أقول اليوم بعض النقاط الهامة حول القضية التي بعضها يتوارى بين زحمة الأحداث. ما هي القصة؟ ما هي القصة التي نرى أنها الواقع؟ ما هي الحقائق المتوفرة؟ والأهم ما الذي يمكن وما الذي يجب أن يكون؟ القصة من المعلومات المتوفرة مع التحليل الأقرب. جمال كاتب صحفي كان قريب جدا من دوائر صنع القرار لأنه ولد ونشأ هكذا قريب منها، ولكنه كان يحاول أن يدفع باتجاه الإصلاح دون مخاطرة ودون أن يدفع ثمنا لهذا الدفع، حتى موقعه لم يكن مستعد للمخاطرة به. توحشت السلطات بشكل أكبر من أي وقت مضى وأصبحت أوضح من أي وقت مضى. وقال لي جمال: كنت أحاول أن أدفع بالإصلاح من الداخل ومن بينهم وأؤيدهم وأقول أنني متفائل في محاولة مني لإقناعهم بالإصلاح بطريقة ناعمة جدا، حتى لم يعد لي أي أمل، وعلمت أن هذا المستوى من التأييد لهم والمحاولة اللطيفة معهم لا تجدي، وتأكدت أنني شخصيا بهذا المستوى في خطر، وأن السجون بانتظاري إذا لم أؤيد بشكل كامل وأتسفل بشكل كامل في التأييد كما يفعل غيري وأهاجم التيار الإصلاحي، وهذا الدور لا يناسبني. كان جمال خاشقجي قريب من السلطات حتى ظننا أنه متحدث باسم السلطات، واضطرت السلطات أن تصدر بيان نفي لذلك. شارك معنا جمال في مؤتمر القسط 2017، وهو المؤتمر الأول من نوعه، مما دفع خالد بن سلطان مالك صحيفة الحياة أن ينشر بيانا يعلن فيه فصل جمال خاشقجي من الصحيفة بسبب مواقفه، ومن آخرها كما قال البيان: المشاركة في مؤتمر مشبوه. كتب جمال مع صحف عالمية ولم يكن يدرك خطورة العمل الذي يقوم به مع سلطات قمعية ومستبدة، فأبقى التواصل معهم. تواصل مع خالد بن سلمان، ويقال أن خالد بن سلمان نفسه قال أو اقترح على جمال خاشقجي أن يذهب لإنهاء أوراقه التي طلبها من خالد بن سلمان أن يذهب لإنهائها من تركيا، وأن خالد بن سلمان أخبر محمد بن سلمان، ومن هنا بدأت الخطة. وكانت الخطة فيما يبدو كالتالي: أن يتجه جمال خاشقجي إلى الملحقية في إسطنبول، ثم يتم إجباره على كتابة رسالة بخط يده يقول فيها أنه نادم على نقد النظام، وأنه في مأزق، وأنه لا خلاص من هذا المأزق إلا بعد عودته للوطن، وأنه يخطط للعودة. ثم ترسل هذه الرسالة لأسرته في الداخل. بعدها تخرج مجموعة تغريدات من جوال جمال خاشقجي تنسجم مع نفس محتوى الرسالة، وذلك بعد أن يسيطر على جواله في الملحقية، والتغريدات تكون على نفس الخط. ثم يختفي جمال خاشقجي، ثم تشتكي السلطات السعودية وتعلن البحث عن جمال، ثم يتم العثور على جثة جمال خاشقجي مقتولا في الداخل الكردي، في الداخل التركي، ربما في أحد شوارع اسطنبول. وحين تتهم السلطات السعودية تركيا وغيرها بقتل جمال، ويدعون أنه كان ينوي العودة إلى السعودية، ثم يحركون أسرة جمال خاشقجي للحديث عن الرسالة السرية ليؤكدوا الرواية السعودية. جمال لم يأخذ جواله من الملحقية، وكانت خديجة تنتظره في الخارج، وبلغت وانفضح الأمر، ومن كانوا في الفندق يريدون السفر بعد 4 أيام سافروا بعد 4 ساعات فقط. وفشلت الخطة، وانكشف الإعلام السعودي، وترددت الرواية السعودية، فبعضهم أنكر علمه بأي شيء، وبعضهم أكد أنه غادر القنصلية، وبعضهم سار مع الخطة وادعى أن جمال خاشقجي كان يريد العودة للبلاد، واتهم تركيا وغيرها بقتله. وأرشيف الإعلام السعودي يدعوكم إلى العودة إلى أرشيف الإعلام السعودي لأنه مليء بمثل هذه التخبطات. وما فعله الإعلام السعودي حارق بالفعل لمصداقيتهم بشكل كامل، وحارق حتى لشرفهم، إلا أولئك الذين انسحبوا من هذا. هل قتل جمال بالفعل؟ لا نعلم، نظن ولا شيء مؤكد، فالجثة أو أجزاء منها غير موجودة حتى الآن. ما الذي سيجري وما الذي يجب أن يكون؟ محمد بن سلمان صعد كثيرا بالدعاوى والإعلان ودفع مبالغ طائلة لذلك، أخفى بها جرائمه في اليمن والقمع في الداخل وإصمات أغلب الشعب والسجون المليئة بالمعتقلين وعودة التعذيب بوحشية وبأقبح صوره واختطاف رئيس وزراء بلد آخر وإجباره على الاستقالة. ولكن فضيحتهم المدوية في قضية جمال خاشقجي قتلتهم تماما وقتلت إعلامهم، ولم يعد أحد في العالم يستطيع أن يقول أن محمد بن سلمان إصلاحي، ولا أحد يستطيع أن يحترمه، وكل من حوله مرتزقة يريدون مناصب أو مال ويرددون ما قاله محمد بن سلمان، حتى أن أحدهم قال بكل وضوح: لقد أنكرنا لأن محمد بن سلمان أنكر وقرينا لما أقر. هذا هو الإعلام السعودي وهذا هو مستواه.
فإما أن يكونوا مرتزقة بهذا الشكل أو أنهم جبناء يخافون منه. ورأينا أيضا محمد بن سلمان كيف يضحي بأقرب الناس حوله بعد حادثة جمال خاشقجي، ويتحدثون أننا كم أقلنا وضحينا ب5 وسوف نعدم 5. كل هذا تضحية بكل من حوله في سبيل أن ينجو محمد بن سلمان. الآن جميعنا يعلم أن الفريق القاتل ليسوا إلا منفذين لأمره، ولا يوجد بينهم وبين جمال أي عداء، إلا أنهم يريدون خطب ود محمد بن سلمان. ولا أحد يشك إطلاقا أن محمد بن سلمان يقف خلف العملية بكل تفاصيلها، وهذه طبيعة الاستبداد السعودي. فالمستبد يملي كل التفاصيل، فإن كان محمد بن سلمان يصر أنه لا يعلم فهذا يعني أنه واجهة لمستبد لا نعلمه. هل ابن سلمان هو المستبد وأمر بهذه الجريمة وما سبقها، أم إنه أداة وضعت في الصورة وغيره يدير المشهد ويمارس الجرائم باسمه؟ إن كان هو المستبد الحقيقي فليتحمل المسؤولية وليرحل ولتتم محاسبته، وإن كان أنه مجرد صورة كما يحاول أن يقنعنا محمد بن سلمان فإننا نريد أن نعلم من يدير البلاد ويأمر بهذه الجرائم التي يشارك فيها أفراد من جميع القطاعات الحكومية وتتستر عليها كل أجهزة الدولة، ابتداء من القنصلية حتى الادعاء العام، مرورا بالمخابرات وبالمنفذين للعملية وبالأجهزة التي يعمل فيها المنفذين للعملية. من هذا المتنفذ إلى هذه الدرجة؟ من الذي يدير المشهد بكل التفاصيل بهذا الشكل؟ من يدير البلاد؟ من يخطط هذه الجرائم؟ إذا لم يكن محمد بن سلمان فمن يقوم بكل ذلك ويستخدم محمد بن سلمان كغطاء؟ إذا كان كذلك أن محمد بن سلمان يقول أنه غير مسؤول عن هذه العملية وعن الجرائم التي يقوم بها والتي تحصل، فعلى محمد بن سلمان أن يرحل لنواجه المستبد الحقيقي. عالميا كل من دافعوا عن محمد بن سلمان وقعوا في ورطة وإحراج أمام شعوبهم. وصحيح أن العالم ليس رائعا، وأننا نشهد تراجعا في دعم القيم العليا والإنسانية وتقدم للتطرف وللعنصرية وغيرها، وهذا واضح. وأكبر وضوح على ذلك تقدم ترامب وفوزه بالانتخابات، أيضا فوز الدكتاتور بالانتخابات في البرازيل، وتراجع الربيع العربي وغيرها من الأمثلة. ولكن حتى مغالبة المصالح والقيم، فإن من يقدمون القيم يجب أن يقفوا ضد بن سلمان، ومن يقدمون المصالح وتهمهم الصفقات ولا يراعوا حقوق الإنسان فإنه يجب أيضا أن يقفوا ضد محمد بن سلمان، لأنه ببساطة لن يجلب الاستقرار المطلوب لدى النفعيين والأنانيين. وهو تعود أن يفاجئنا في كل مرة بمغامرة جديدة، وبعد كل مرة ينجو فيها من جريمة سابقة يأتي بعدها بما هو أصعب منها. ولا يتعلم محمد بن سلمان. أخبرنا محمد بن سلمان أنه لا يتعلم أبدا من أخطائه، بل يتقوى في حماقاته كلما نجا من مغامرة، فقد يغامر لاحقا بعمليات تستهدف من تحالفوا معه، وقد فعل قريبا من هذا. ولن يتمكن المنافقون من مواجهته بالشكل المطلوب إذا استهدفهم هم، وقد جاملوه وهو يستهدف غيرهم. وسوف يضحي القادة في الغرب بمستقبلهم السياسي إذا حاولوا أن يطبعوا مع محمد بن سلمان، فلديهم معارضات ومؤسسات مجتمع مدني ومنظمات وإعلام مستقل لن يسكت على النفاق، وقد أصبحت الصورة اليوم في غاية الوضوح. إذن الواجب علينا الضغط لإزالة محمد بن سلمان ومحاكمته، ولنبدأ في خطوات إصلاحية جدية تبدأ بالتالي: الإفراج الفوري وغير المشروط عن معتقل الرأي، السماح بحرية التعبير عن الرأي، الفصل بين السلطات وضمان استقلال القضاء، ضمان فتح المجال للمجتمع لبناء مؤسساته لكي يراقب ويشارك في إدارة البلاد لضمان عدم تكرار هذه الجرائم مستقبلا. وبهذا يكون التغيير سلسا، وبن سلمان أول مسؤول يتم إقالته من الشعب، والتغيير تدريجي على الطرفين سواء على الأسرة الحاكمة أو على الشعب. الخيار الثاني أن يبقى محمد بن سلمان ضعيفا مشوهة صورته ليساهم هو في تدمير أسرته حتى تأتي اللحظة التي يتم فيها اجتثاث الاستبداد بشكل كامل بكل أدواته وآلياته. المهم يا سادة أن نستمر في الدفع باتجاه تحرر الشعب والحصول على دولة الحقوق والمؤسسات، والخزي والعار لكل من يقف مع الظلم والاستبداد ويقدم مصالحه الشخصية على حساب معاناة الناس. السلام عليكم.